السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. نبداو الاخبار الرجويه ديال اليوم. اول خبر عنوانه: السلامي يشرف على حصه تدريبيه للرجاء عبر تقنيه الفيديو. ونشر نادي الرجاء الرياضي فيديو عبر صفحته الرسميه بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك كيرصد اشراف جمال السلامي مدرب الفريق الاخضر على احدى الحصص التدريبيه للفريق في الحجر الصحي. وكيواصلوا عناصر فريق الرجاء الرياضي تدريبهم المنزليه تحضيرا لاستئناف التدريب، اذ كتنتظر الفريق الاخضر مباريات حاسمه برسم دوري ابطال افريقيا ملي غيواجه نادي الزمالك المصري، وكذلك النادي الاسماعيلي برسم نصف نهائي كاس محمد السادس للانديه العربيه البطاله. الفيديو اللي بين صرامات المدرب السلامي مع اللاعبين وحثهم على الاجتهاد في التدريب للحفاظ على اللياقه البدنيه والظهور بمستوى جيد ملي يتم استئناف المنافسات الكرويه قريبا. سعيد وهبي: الرجاء سيمتثل لأي قرار يصب في مصلحة البلاد، وإذا استؤنف الموسم نحبذ إكمال الدوري إلى الجولة 30. وقال الناطق الرسمي باسم نادي الرجاء الرياضي سعيد وهبي أن الفريق الأخضر كيحط في المقام الأول التوجهات السيادية العليا للبلاد، وأكد في الوقت نفسه أن النادي غيمتثل لأي قرار كيصب في مصلحة البلاد، وذلك في خضم الجدل الدائر حول الصيغة اللي غتعالج بها إشكالية توقف البطولة الاحترافية بفعل الأزمة الحالية. ووضح وهبي في تصريح خاص لاحد المواقع الالكترونيه بالقول: الى اشترت السلطات وعطات الضوء الاخضر للجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم بعوده المنافسه من جديد، فمكونات فريق الرجاء الرياضي كتحبذ باش يكتمل الموسم حتى الدوره 30، حيث حظوظ الفريق الاخضر مازال قائمه على الصعيد المحلي او القاري وحتى العربي، سيما ان الرجاء الرياضي كيتوفر على مباريات مؤجله محليا، وانه كيعرف كيفاش يختتم الموسم بحيث كيتميز بالسرعه النهائيه خلال السنوات الماضيه. وضاف: اخف الضررين ان تلعب جميع المؤجلات حتى المتم الدوره 21، وبعدها يعتمد المعدل كما نهجته الرابطه الفرنسيه. ومن جانب اخر، من شان تتمه الدوري المغربي انها تساعد الفريق في المنافستين الخارجيتين، بحيث تبقات ليه مباراه العوده في نصف نهائي البطوله العربيه امام الاسماعيلي المصري، والى تمكن من تجاوزها غيخوض النهائي على ارضيه المركب الرياضي الامير مولاي عبد الله بالرباط، وعلى الصعيد القاري غيواجه الزمالك ذهابا وايابا. ومن شان استكمال البطوله الاحترافيه ان توجد اللاعبين على المستوى البدني لهذه المباريات الحاسمه. بن حليب والدويك يتحدثان عن برنامجهما قبل العوده للرجاء. وكشف محمود بن حليب ومحمد الدويك لاعبي فريق الرجاء الرياضي في حوار لهم مع احدى القنوات التلفزيونيه القطريه على برنامجهم العلاجي والتاهيلي تحت اشراف الطاقم الطبي لمركز اسبيطار قبل العوده للفريق الاخضر في المستقبل القريب. وقال المهاجم محمود بن حليب في تصريحات القناه الكاس القطريه: جيت الاسبيطار واستفدت من خدماته الطبيه، الحمد لله عمليه التاهيلي كتمشي بشكل جيد رغم الظرف الخاص اللي فرضته الازمه الحاليه اللي كيعيشها العالم، والعوده ديالي قريبا ان شاء الله. من جانبه عبر محمد الدويك على رضا على حالته الصحيه والبدنيه بعد العمليه الجراحيه اللي جرى وبرنامج التدريبات التاهيلي اللي كيستافد منه، وضاف: اختيار العلاج هنا في قطر هو العوده بكامل الامكانيات وبافضل شكل الميادين بعد الاصابه، خاصه بالنسبه للاعبين شباب بحالنا في بدايه مسارهم الكروي. باتريس كارتيرون يراقب الوضع الرياضي بالمغرب ويدرس مباريات الرجاء الاخيره بعد انباء احتمال عوده دوري ابطال افريقيا في شهر شوشنبير المقبل. واكدت تقارير صحفيه مصريه ان الايطالي الفرنسي باتريس كارتيرون مدرب فريق الزمالك المصري كيستعد بشكل جدي من الان لمواجهه فريقه السابق الرجاء الرياضي في نصف نهائي دوري ابطال افريقيا. وشارت صحيفه اليوم السابع المصريه لان المدرب الفرنسي كارتيرون وبعد انتشار الانباء حول امكانيه اجراء مباريات المربع الذهبي لعصبه الابطال الافريقيه في شهر شوشنبير المقبل رفع من وتيره دراسته الخصم الرجاوي، بحيث بعد ما كان اعاد تقرير مفصل حول النسور الخضر بدا كيدرس مباريات الفريق الاخضر الاخيره. وفي سياق متصل ضافت الصحيفه المصريه ان كارتيرون كيراقب الوضع الرياضي بالمغرب واللي كيبقى مصيره مجهول هذا الموسم في ظل عدم كشف الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم لحدود اللحظه على مستقبل البطوله الاحترافيه في نسختها الحاليه، الامر اللي حرك الجماهير الرجاويه وطالبت باعداد طاقم تقني النسور كذلك لهذا اللقاء من الان ودراسه مباريات الفريق المصري الاخيره لتفادي اي مفاجاه غير ساره في مباراه نصف النهائي. الرجاء الرياضي يستعيد اللاعبين المعارين بدايه الموسم المقبل، وغيستعد فريق الرجاء الرياضي خدمات بعض اللاعبين المعارين لبعض الانديه الوطنيه مع نهايه الموسم الكروي الحالي. ومن المقرر باش يرجع كل من عبد الرزاق غاسوت وهشام اصلاح وحسن بوعين وايوب جولال العارين للفريق الاخضر مع نهايه الموسم الكروي الحالي بعد انتهاء مده اعارتهم للفريق النادي السالمي واللي كيشرف على ادارته التقنيه رضوان الحيمر. وتمكنوا لاعبي فريق الرجاء الرياضي من المساهمه في تالق الفريق السالمي في بطوله الموسم الحالي، إذ تمكن الاخير من الظفر بلقب بطوله الخريف الفخريه. وكانت الاداره التقنيه للفريق الاخضر قامت باعاره الثلاثي المذكور للنادي السالمي
من اجل كسب التجربه قبل العوده للفريق الاخضر والمنافسه بقوه على مركزهم داخل الفريق. هذه حقيقة اهتمام الرجاء بخدمات الدولي التونسي حمدي النكاز. وفي تفاصيل الخبر طلعت علينا بالامس تقارير صحفيه تونسيه واكدت ان الدولي حمدي النكاز لاعب فريق سودوفا الليتواني كيدخل ضمن اهتمامات انديه كبيره كترغب في التعاقد معه خلال فتره الانتقالات الصيفيه المقبله. وقالت ان 3 الانديه كترغب في الاستفاده من خدمات اللاعب المذكور ضمنهم فريق الرجاء الرياضي اللي قالت انه كيسعى للتعاقد معه. وكشف موقع المغرب التونسي ان فريق الرجاء الرياضي دخل على خط التفاوض مع اللاعب النكاز الى جانب كل من الفريقين التونسيين الترجي الرياضي والنجم الساحلي، وشرط ان المنافسه بين ثلاثه انديه غتكون قويه في ظل تمسكهم في الظفر بخدمات اللاعب في الميركاتو المقبل. وبعد استفسارنا لاحد المصادر القريبه من اداره الرجاء الرياضي تاكدنا ان الخبر لا اساس له من الصحه والهدف منه هو رفع سمعه اللاعب في الانتقالات المقبله لا غير، بالاضافه لان الفريق في حاله رغبته في انتداب هذا اللاعب خاصو يقوم بفسخ التعاقد مع احد اللاعبين الاجانب اللي كيتوفر عليهم، بعكس صفقه اللاعب الفنزويلي فارغاس اللي ما كيتجاوزش العمر ديالو 21 سنه وبامكان الفريق الاخضر يوقع عليه من دون ما يفسخ عقد اي لاعب. الزمالك المصري يعرض لاعب الرجاء على الغريم التقليدي. وكشف الاعلامي المصري هاني على قناه صدى البلد ان نادي الزمالك المصري عرض على الغريم التقليدي اجراء صفقه تبادليه في الانتقالات الصيفيه المقبله بانتقال لاعب الرجاء الرياضي حاليا حميد احداد ومحمد اونجم للفريق الاحمر مقابل انتقال محمد الناهري ووليد الكرتي للنادي المصري. وضاف نفس الصحفي ان الزمالك غيتفاوض مع الفريق الاحمر لضم الثنائي في صفقه تبادليه، خصوصا ان المدرب الفرنسي باتريس كارتيرون كيرغب بشده في التعاقد مع الثنائي المغربي. وبهذا كيبان بلي فريق الزمالك المصري قرر عدم بيع عقد حميد احداد فريق الرجاء الرياضي بالمبلغ اللي اقترحت اداره جواد الزيات، وبين بلي الاتجاه ديال الفريق المصري هو اقحام حميد احداد في صفقه تبادليه مع الغريم التقليدي او بيع العقد ديالو لاحد الفرق الخليجيه اللي سبق وخبر مرتضى منصور وكيل اللاعب بالبحث على عروض خارجيه للاعب احداد اللي كيلعب معار حاليا لفريق الرجاء الرياضي. سند الورفلي اطمحوا للبقاء لاطول فتره ممكنه مع الرجاء. وفي تفاصيل الخبر خرج مؤخرا اللاعب الليبي سند الورفلي مدافع فريق الرجاء الرياضي بفيديو مباشر على صفحته الرسميه بموقع التواصل الاجتماعي انستغرام تكلم فيه على مجموعه ديال الامور الخاصه باللاعبين والفريق، وقال الورفلي انه كيفكر في البقاء مع فريق الرجاء الرياضي لاطول مده ممكنه بحكم انه حس براحه نفسيه في بلده الثاني المغرب، وايضا لكونه كيحمل قميص افضل نادي في افريقيا والمغرب. وزاد ان العلاقه ديالو طيبه مع جميع اللاعبين في الفريق الاخضر واللي كيعاملوه معامله زوينه، وبالاخص عبد الاله الحفيظي اللي كيتعتبر صديق مقرب ليه بزاف. وضاف الورفلي انه سعيد باللاعب الفريق من حجم الرجاء الرياضي بعد ما كان لعب معار الموسم الماضي وكان قريب انه يغادر الفريق الاخضر لولا التحركات الاخيره لمكتب الرجاء والجماهير الرجاويه اللي لعبوا دور كبير في العوده ديالو بتوقيع عقد جديد. هل سيشارك الرجاء في العصبة الموسم المقبل في حالة إلغاء البطولة؟ وفي تفاصيل الخبر استقرت لجنة الأندية تابعة الاتحاد الإفريقي لكرة القدم الكاف أمس الأربعاء على آلية اختيار الفرق اللي غتشارك في مسابقة دوري أبطال إفريقيا وكأس الكونفدرالية في النسخة المقبلة. ووضحت مصادر جد موثوقة أن اللجنة المذكورة أعطت للجمعية الملكية حق اختيار أسماء الفرق اللي غتشارك في المسابقات القارية الموسم المقبل، وتركت لها حرية القرار في حسم هوية الأندية بعد تحديد مصير الموسم الحالي أو المشاركة بنفس الأندية اللي شاركت خلال الموسم الرياضي الحالي. وفي حال ما تلغات البطوله الوطنيه ديال هذا الموسم غتلقى الجمعيه نفسها في وضع ما كتحسدش عليه الا بغات تعتمد الترتيب الحالي بحكم انه غيكون ظلم كبير لعده فرق وبالاخص الفريق الرجاء الرياضي اللي كيحتل المركز السادس واللي ما كيأهل حتى مسابقه خارجيه، مع العلم ان الفريق الاخضر كيتوفر على 5 مباريات مؤجله، في حين انه من المنتظر باش تعلن الجامعه اختيار الفرق اللي شاركت الموسم الحالي واللي من بين فريق الرجاء، بحيث كيبقى هذا الخيار هو المنطقي والاقرب للواقع دائما في حاله الغاء بطوله هذا الموسم. مدرب الاسماعيلي ينصح التونسي بن يوسف بالبقاء لتحقيق هدف كبير وهو الفوز على الرجاء والتتويج بالبطوله العربيه. وذكرت تقارير اخباريه ان مستقبل اللاعب التونسي فخر الدين بن يوسف ما بقاش واضح بعد ظهور بعض الاشاعات حول قرب انتقاله لوجهه جديده في سوق الانتقالات الصيفيه المقبله. وشجع مدرب الاسماعيلي المصري ديدي غوميز لاعبو التونسي على البقاء، بحيث قال في تصريح اعلامي فخر الدين بن يوسف لاعب محترف وملتزم جدا مع النادي، هذا غيساعده على تحديد مستقبله، وتابع من مصلحته انه يستمر مع الاسماعيلي حيث كنمتلكوا هدف كبير وهو تحقيق البطوله العربيه للانديه البطاله، بحيث وصلنا لنصف النهائي وانتصرنا على الرجاء في الذهاب، وفي حاله ازاحتنا النسور الخضر من البطوله العربيه غيكون اللقب قريب منا بزاف بحكم ان الفريق المغربي على الورق كلشي كيقول انه هو اللي قريب يفوز باللقب العربي.
واختتم المدرب الفرنسي حديثه وشار أن بن يوسف استعاد جاهزيته البدنية كاملة أثناء التزامه بالتدريبات المنزلية، وغيكون حاضر بقوة مع الإسماعيلي ملي غيتم استئناف الأنشطة الرياضية، وغيظهر بصورة مغايرة في لقاء الإياب ضد الرجاء الرياضي. كان هذا آخر خبر رجوي في عدد اليوم جورنال فير، في أمان الله، ونتلاقاو في أخبار رجوية جديدة إن شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع، ما تنساوش الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو، وتخليو شي تعليق فيه آرائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءة.